كنت بزلغت لانه خطبت حبايب قلبي، هذا الخاتم الحمد لله. كفر كفر هسه يقول ليش تكفر؟ ها؟ يعني تفضل، هذا خطب وانت لسه لا. تيجي البنت تقول لك بدي اصفر، اشقر، اخضر، احمر، اصفر، قوس قزح بدها اياه، معضل طويل اسود، ما فيش هيك، هذا ما بتلاقيه هون، ما بتلاقيش هذا. شوف هذا خطب وانت لسه قاعدة، والله غير تعنسين انتو. المهم خلينا نجهز واعملكم هيك شوية updates. يلا يلا update، يعملنا update. يلا يلا نشوف. مرتب حبايب قلبي، اليوم طالعين اول مرة بطلع مع حبيبي على قولة امي، امي الشامية يا زلمة، يطلع بلعك. واكيد السؤال حبايب قلبي مين تقدم لمين؟ رح تنصدموا، انا اللي تقدمت اول اشي، بس لسه بخبركم ليش. هلا هذا نحن بنتعامل معه على صفة انه هو انثى ولا ذكر، شلون ما بعرف، يعني انا بدي نادي له ولا نادي لك، شلون هذا فين؟ انتم فهمانين علي شباب مو؟ مشان الله فهمانين علي؟ يعني بس مش انا الو. وحنحكي شوي قصص serious عني وهيك تعرفوني اكثر. كانت خطوة كتير جريئة، كتير حبيت، أنا جاهزة لحتى أخطي هاي الخطوة بحياتي finally. هلا فهمنا شغلة، هلا أنت هذا بيطلع بالمقطع نحن عم نقول له هي، تمام. هلا فهمنا شغلة حلو، وبنفس الوقت يقول لك إنه لا هيك شلون هيك؟ الحمد لله كتير مبسوطة حبايب قلبي، حبيت هيك أجيلكو بخبر حلو مثلكو. كان ال anniversary تاعنا، فكرمال هيك انا حسيت وكنت عارفه، يعني مش عارفه بس انه خلص حسيت، فانا كمان بدرت بالموضوع. هو يتقدم، هي تقدمت، هو يتقدم، هي تقدم، خلص. المهم انه هذه اللي عم يطلع لكم بالمقطع هو اللي يتقدم او هي تقدمت لك، ما بعرف. هلا هو يا طلب انت، هو يا بده يتجوز انت يا بده يتجوز ذكر، ما بنعرف يعني، ما بعرف شو. الو الو وين؟ عشان على ايدي ومنطبطب حبايب قلبي، هو كان عامل لي اياها مفاجأة، انا عرفت فحبيت انا كمان ابادر الموضوع. لكل بنت تقول انه انا ما ببادر للشب، شوف هي، شوفوا شلون انه هذا هي بادرت للشب، شفتوا شلون؟ كسر القاعدة وانه هو بادر، هي بادرت. شفت؟ ما انا فايت بالحيط يا زلمة. طبعا حبايبي اللي بدي اياكم تعرفوه عني انه انا ماني ناطره ولا حدا، ولا اي رجال، ولا اي حدا يصرف علي ولا يجيب لي شيء، كل شيء انا بجيبه، اللي انا بستحليه انا بجيبه. اكيد اكيد في support، هذا for sure. انت اصلا ما بتقبلي حدا بحياتك ما بيعطيكي support، ف this is normal. بس وبنفس الوقت بتقول لك هي طالعه بالمقطع انه شو ما بدهاش حدا يصرف عليها. شوفوا يا اخي والله انا بتجوزها، انا بتجوزها، انا هلا انا ببادر، تصرف علي؟ شايفين محلى حبايبي، نركز ونركز بالحكي. انا والله غير اني اطرشك كف يا زلمة، لا الك نفتح 3 صالونات حلاقه، و4 صالونات يا زلمة مكياج، و3 معجنة بيوت، يفتح حالتك شحط مكياج يا زلمة. انا شخص بزيد طاقة إيجابية على حياة كل حدا بفوتها، وأنا شخص كتير بحب من قلبه، يا الله كتير حنون وكتير بيعطي من قلبه كل إشي، مشاعر، أحاسيس، اللي بدكم إياه. مشاعر، أحاسيس، اللي بدكم إياه، كل شيء بتاع كله هذا. إن شاء الله عليك والله، الله الله ياخذك. فاللي خسرني مرة خسرني دايما. يا الله، يخسره مرة خسره دايما، وافتح حالك على الخسارة. والله هي خسارة مربح، هي مش خسارة، هي مربح يا زلمة. سلمون يا شواكر حبايب قلبي.